واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور هانيه؟ كلشي بخير؟ ايوا الحمد لله والشكر لله. اول خروج الاب ديال الفنان المغربي سعد المجرد من بعد ما حكمت عليه المحكمة الجمعة الماضية ب6 سنين ديال الحبس. ايه، 6 سنين نافذه. والله ياخذ الحق في اللي كان سباب في هاد المؤامرة كامله. هاد الشاب على مزويناتو وتبارك الله عليه، العين حاضياه ديال بنادم من نهار بان وهو العين عليه ديال البشر، كلشي كيهدر غير عليه، سعد سعد، وتقول واش كاين شي مغني غير هو. ايوا اش غنقول لكم؟ ويل لمن اشارت ليه الاصابع ولو بالخير. هي هذه فاش وقع سعد المجرد. ادعيو معاه الله يخفف عليه هذا الحكم، وان شاء الله يا ربي في الاستئناف ياك ما ينقصوا ليه شوية بعدا من هاد 6 سنين هادي. الام ديالو نزهه الركراكي تاثرت بزاف ولكن ما قدراتش تخرج في مواقع التواصل الاجتماعي. الاب ديالو كذلك البشير عبدو. الرجال راكم كتعرفوا كيكونوا قويين على العيالات، خصوصا في مواقف بحال هادي. كان اول post البشير عبدو حطو في مواقع التواصل الاجتماعي تيقول فيه: أحبابنا في كل مكان، أود أن أعبر لكم عن حزني العميق وذهولي لما أصابني وزوجتي لالا نزهة وعروستنا غيتا، كل أفراد أسرتنا، لما أقدم عليه القضاء الفرنسي في حق ولدي الغالي سعد المجرد، الذي لا يستحق هذا القرار القاسي الغامض. وأضاف البشير عبدو: أصبحنا هذه الأيام نعيش حياة صعبة جدا لا يعلمها إلا الله سبحانه. الله يحسن عوانهم والله يجعل ربي يكون معهم.